محدش فيهم يعرف حكايه الورق ده اصلا. ومحدش كمان يعرف حوار غسيل الفلوس ده غيرك انت يا حلو. قصدك يا رحيم؟ يا عم ما قصديش حاجه. الله، مالك بقيت حساس قوي كده ليه؟ ازيك يا حلمي؟ عامل ايه يا رحيم؟ تمام. ده مين الوليه دي؟ انا شكلي شفتها قبل كده. بذمتك مش فاكرها؟ مين؟ دي سعاد اتيكيت. يا راجل مش تسيبها كواكب؟ ايوه. يا نهار اسود. ومالها بقت عامله كده ليه؟ الزمن بقى داس عليها. ده فرامها. فاكر لما كنا هنتجنن عشان نكلمها وانت لفيت من ورايا وكتبت لها جواب ورميته في البلكونه، فاكر؟ يوميها اتنفضت حته نفضه لما جوزها راح اشتكى لابوها. والله هو احنا ازاي ما كناش واخدين بالنا انها متجوزه؟ احنا ما كناش بنفكر في اي حاجه غير ان احنا نعمل اللي يبسطنا وبس.